وجيه المسافير شروا من يسمع. أفرح بمعرفة الوجيه المسافير اللي تنومسني اللي أسرت معها، اللي لها شيمة وقيمة وتقدير معروفة بالطيب في مجتمعها. أهل النقاء والفضل والصدق والخير ربي عن دروب الخمايل رفعها. بالعقل والحكمة والإحسان للغير تمشي بحق ولا تضيع سنعها. على الكرم ما يتحس بالمخاسير سجيت بنفوس ما تصطنعها. وأنا ولو ببعض الأحيان تقصير نفسي من الدنيا قليل طمعها. شفي على درب الهدى دايم أسير، أحفظ أخطاي من الزلل وامتنعها. وأحب شوف البر من يوم يصير نفس الدوي عزها في ولعها. يا ما حلم مع شرقة الشمس وعصير، شوف الفياض اللي تفانك ولعها. ريح الخزامة والنفل والنواوير يبري من الكبد العليلة وجعها. ويا ما حلا لما أقبل الليل تشتير ضوى المنارة في خوالي وسعها. طبعا ابي الشاقي يقول انا ما اتكلم لين اشوف الرجال سكوت علشان كل يستمع لي ويحيي. ويا ما حلا لما اظلم الليل تشتير ضوى المنارة في خوالي وسعها. قدم الهلمه والحطب والمقادير والنجر والمحماس والهبوشعه واللي استوت يتكدران المنادير اللي بهيل وزعفران قطعها فنجالها يسود لها والدنانير عند الرجال الوافيه ممتعها. الليل هذه والسوالف تعابير وقصائد جزر المعاني بدعها. نسد في الدنيا ولا بمعاذير لو وقفت الربع واحد منعها. الحقيقة انا ما ودي افرض عليكم شيء.